ازيكم، اخباركم ايه؟ كتير منكم يعرف ان انا بلعب كاراتيه او يمكن بسافر وبحاول اقدم لكم فيديوهات مختلفه، بس الفيديو بتاع النهارده مختلف جدا عن اي فيديو لان هو ليه علاقه بدراستي. انا طالب في كليه صيدله في الاكاديميه العربيه. ان شاء الله في الفيديو دوت هكلمكم عن اللقاحات بتاعت كورونا، الفرق ما بينهم من حيث التقنيه المستخدمه اللي هو ازاي اللقاحات ديت بتشتغل، الاعراض الجانبيه، السعر، التخزين والنقل والتاثير، وهنعرف ايه احسن لقاح ممكن ناخده. فيلا بينا نبدا، ليتس جو. كلامي النهارده هيكون عن 4 لقاحات بيتم توزيعهم حاليا واخدين استخدام الطوارئ: فايزر، موديرنا، اللقاح الصيني الموجود في مصر والامارات والبحرين والمغرب، واخر لقاح عندنا هو استرازينيكا المعروف باوكسفورد. اللقاح الصيني بيستخدم تقنيه تقليديه وهي نفس التقنيه المستخدمه في لقاح شلل الاطفال واللي كلنا متطعمين. التقنيه اسمها تقنيه اللقاحات المعطله، واللي فيها بياخدوا جزيئات فيروسيه ميته، الجزيئات ديت غير قادره على التكاثر، وبيحقنوها في الجسم عشان يعرضها للجهاز المناعي من غير ما يكون في مخاطره ان يحصل له رد فعل خطر على الجسم، وبكده يكون الاجسام المضاده للفيروس. اما بالنسبه بقى للقاح فايزر وموديرنا فليهم نفس التقنيه اللي هي تقنيه الار ان اي اللي بيعتمد فيها على استخدام الشفره النوويه للفيروس. بياخدوا جزيء صغير من جينوم فيروس كورونا وبيحقنوا بيها الجسم عشان تتمكن الخلايا من قراءته، وبتبدا تتعرف عليها وتنتج البروتين الشائك للفيروس، وبعدها يشوفها الجهاز المناعي ويتعرف عليها على اساس ان هي اجسام غريبه، وفي الوقت دوت بيكون مستعد وجاهز للاصابه بالعدوى الحقيقيه. اما بقى اخر لقاح عندنا هو لقاح اوكسفورد، واللي بيستخدم تقنيه الادينو فيروس، وهنا بقى بيتم استخدام نسخه معدله وغير ضاره من فيروس نزلات البرد. الفيروس بيكون معدل وما بيخليكش تمرض، بس بيكون معاه جين من فيروس كورونا، وهو جزء من الفيروس اللي بيعمل استجابه مناعيه، كده بيسمح لجهاز المناعه ان هو يصنع اجسام مضاده ضد الفيروس، ويبدا يعلم جسمك ازاي يستجيب ويتفاعل في حاله الاصابه بالعدوى الحقيقيه. بالنسبه بقى لفعاليه كل لقاح، فلقاح فايزر فعاليته 95% زي ما صرحت الشركه، وموديرنا 94%. اما اللقاح الصيني فالبرازيل قالت ان هو 78%، والامارات قالت ان هو 86%، بس تركيا قالت ان هو 91%. اما الصين اللي هي اصلا مصنعه اللقاح بتقول ان فعاليته 100%. وعلى فكره تركيا حجزت منه 50 مليون جرعه رغم المشاكل الاقتصاديه الموجوده ما بين تركيا والصين. ومن ضمن الاسباب اللي خلت كل لقاح نسبه فعاليته مختلفه وهو ان بعض الدول كانت بتدي جرعه اللقاح كامله على مره واحده، مش بتقسمها على مرتين، وده اللي لسه هنتكلم عنه قدام شويه. الدراسات الخاصه بلقاح فايزر كانت على 43000 شخص اعمارهم ما بين 16 ل 65، اما موديرنا على 30000 شخص واعمارهم كلهم فوق 18 سنه. اما اللقاح الصيني فالامارات صرحت ان تمت تجربته على 31000 متطوع من 125 جنسيه مختلفه اعمارهم ما بين 16 ل 60. اما تركيا قالت ان هو تمت تجربته على 7000 شخص. اما الصين ذات نفسها قالت ان هو تم تجربته على 53000 شخص. واخر لقاح عندنا هو اوكسفورد اللي تم تجربته على 11000 شخص ما بين البرازيل وانجلترا. بالنسبه للقاح فايزر فبيتم تخزينه في 70 درجه تحت الصفر، ولكن في امكانيه ان احنا نخزنه تحت -4 بس لمده 5 ايام بس. اما لقاح موديرنا فبيتم تخزينه في 20 درجه تحت الصفر، بس في امكانيه ان احنا نخزنه لمده شهر في درجه حراره -4. اللقاح الصيني بقى بيتم تخزينه في درجه حراره من 2 ل 9 درجه مئويه. اما لقاح اوكسفورد فبيتم تخزينه في درجه حراره من 2 ل 8 درجه مئويه. وهنا بقى يظهر لنا ميزه اللقاحين اوكسفورد والصيني اللي ممكن نخزنهم في درجه حراره عاديه، وبكده يكون سهل اننا ننقلهم وبيقلل من سعرهم. ده بالاضافه ان في دول كتير جدا ما تقدرش توفر درجه الحراره المنخفضه جدا لنقل اللقاحات. بالنسبه لفايزر فهتحس بالتعب والصداع والم في مكان الحقن والقشعريره والم في المفاصل وحمى. 4 حالات حصل لهم شلل بل اللي هو يعتبر ضعف مفاجئ ومؤقت في عضلات الوجه. معظم الناس ديت كانت عامله عمليه تجميل في وشها، ولازم تاخد بالك من حاجه مهمه ان معظم الناس حصل لهم تقريبا اثار جانبيه بعد الجرعه الثانيه، اكتر تقريبا جدا من الناس اللي حصل لهم اثار جانبيه بعد الجرعه الاولى، وان الاعراض ديت بتروح بعد فتره قصيره جدا. بالنسبه بقى للقاح الصيني ف 15% من الناس اللي اخذوا اللقاح تقريبا حصل لهم اثار جانبيه، وتقريبا هي نفس الاثار الجانبيه اللي حصلت في اللقاحات الثانيه زي الم في مكان الحقن والطفح الجلدي، الصداع، الم العضلات، الحمى. اما لقاح موديرنا فتقريبا 91% من الناس اللي اخذوا اللقاح دوت حصل لهم الم في مكان الحقن، ده بالاضافه للتعب والقشعريره والصداع. في 3 حالات حصل لهم شلل بل. اما اوكسفورد فهو الاقل في الاثار الجانبيه بالنسبه لكبار السن مقارنه باللقاحات الثانيه. خليني في الاول قبل ما اتكلم على السعر اقول لكم حاجه مهمه، ان اللقاح عشان يدي مفعوله لازم تاخد جرعتين، وده الغلط اللي وقع فيه دول كتيره، ان هو في الاول كانوا بيدوا الجرعه كلها على مره واحده، وده اللي تسبب في اختلاف نسبه فعاليه كل لقاح. تاثير اللقاحات بيبدا عندنا من بعد 12 يوم، ولكن الحمايه الكامله بتبدا بعد الجرعه الثانيه. بالنسبه بقى للسعر ففي حاجه مهمه جدا لازم اقولها، ان مصلحه الدول ان هي تسيطر على الاعداد عشان الدول دي ما تضطرش ان هي تقفل وده ياثر على الاقتصاد. فمعظم البلاد هتقدم اللقاح دوت مجانا لشعبها، او على الاقل هتدعمه وتقدمه بسعر قليل. ندخل بقى على السعر. اللقاح الصيني سعره $30، والفرق ما بين الجرعه الاولى والجرعه الثانيه من 21 ل 28 يوم. اما لقاح فايزر فسعره $20 والفرق ما بين الجرعتين 21 يوم. اما لقاح موديرنا فسعره $25 والفرق ما بين الجرعتين 25 يوم. وارخص لقاح عندنا هو لقاح استرازينيكا اللي هو سعره $2 والفرق ما بين الجرعتين 28 يوم.
مين بقى هياخد اللقاح دوت؟ اكيد طبعا مش الناس العاديه اللي زيه وزيك. فاللقاح دوت في الاول هيتوزع على فئات معينه زي الاطقم الطبيه والناس اللي في الصفوف الاولى وكبار السن. وما تقلقش يا سيدي، مصر ومعظم الدول اشتروا ملايين من الجرعات للقاحات مختلفه زي فايزر وموديرنا واللقاح الصيني واسترازينيكا. واكيد عبال ما يكون اللقاح متاح لينا هيكون ظهرت نتائج اكبر وعرفنا ايه الافضل لينا، فكله هيبقى متاح، فاختار انت الاحسن ليك واللي هيريحك من وجهه نظرك. في نهايه الفيديو لو عندك اي اسئله تكتبها لنا في الكومنتات تحت، ولو حاسس ان انت استفدت فيا ريت تعمل له شير عشان يستفيد بيه اكتر عدد من الناس. وطبعا المصادر موجوده في الديسكربشن تحت. ما تنساش تعمل لنا لايك وسبسكرايب على اليوتيوب وشير على الفيسبوك. ربنا يحفظنا جميعا. السلام عليكم.